الا طلع لكم هذا الفيديو ما تنساوش تدعمونا بال like والاشتراك باش نجيبوا لكم سيارات اخرين. بالنسبة للسيارة اللي معنا اليوم هي داسيا سانديرو ستيب واي toutes options. مولاها كيقول باللي راه très bon état وكيقول باللي راه jamais accidentée. ال kilométrage اللي ضربها هي 128,000. كتواجد مدينة مراكش، وبالنسبة للثمن كطلب فيها 119,000 درهم، يعني 11 مليون و9000 درهم. اللي مهتم يكتب لي مهتم في التعليق ونصيفط ليه رقم الهاتف ديال مولاها. السيارة الثانية اللي معنا هي داسيا سانديرو مازوت موديل 2010 toutes options. مولاها كيقول باللي ال moteur وال carrosserie باقي مليح، وكتواجد مدينة برشيد. بالنسبة للثمن اللي كيطلب فيها هو 69,000 درهم. اللي مهتم يكتب لي مهتم، نوع السيارة اللي مهتم بها ونصيفط ليه رقم الهاتف في التعليق. معنا داسيا لوغان موديل 2017 essence. مولاها كيقول بلي راه باقا الحالة ديالها مزيانه، وكيقول بلي راه الطوموبيله باقا مزيانه وحتى الموتور زعما راه باقي مزيان وما فيها حتى مشكل على حساب الهضرة ديال مولاها. يعني اي سيارة عجبتكم ضروري ديو معكم شي اهل الاختصاص اللي يفحصوا لكم السيارة. ومولاها كيطلب فيها 72,000 درهم، يعني 7,040,000، وكتواجد مدينة فاس. اللي مهتم يكتب لي مهتم في التعليق ونصيفط ليه رقم الهاتف ديال مولاها.